عسلامة، اسمي خولة، la fondatrice de la marque Floraison. La marque Floraison هذه تأسست في مارس 2018، لكن قبلها يسبقها خبرة كبيرة وشغف كبير زادة بالمجال هذا وبحث formulation professionnelle. Donc احنا شنو نخدموا في Floraison؟ نخدموا مواد التجميل الطبيعية او مواد العناية بالبشرة والشعر والجسم الطبيعية. قاعدين بكل بساطة معناها نحاولوا نوفر لكم منتجات طبيعية في عوض المنتجات اللي فيها مواد كيميائية اللي احنا متعودين نستعملوها. Donc المنتجات ال qualité نتاعها باهيه et surtout ما فيهاش عوارض جانبيه كيما المنتجات اللي مخدومة بالبارابين، بالسيليكون، بالمواد الحافظة اللي هي في حالات كثيرة من اهم مسببات السرطان. Donc احنا نثمنوا خاصة الموارد الطبيعية التونسية كيما زيت القلوب الهندي، نعتمدوه برشا في صناعة المنتجات نتاعنا. تلقاو عندنا زادة المواد الأولية اللي هي معروفة برشا كيما l'argan. Donc بخلاف تثمين المنتجات الموارد الأولية الموجودة في تونس، نعتمدوا خاصة على الجودة نتاع الموارد اللي نجيبو فيها من الخارج. هذاك علاش les produits نتاعنا هما des produits de très bonne qualité. تلقاو عندنا des produits pour les taches brunes، تلقاو عندنا الناس اللي عندهم les acnés، الناس اللي عندهم تساقط الشعر. ان شاء الله ال gamme نتاعنا ماشية تكبر، عندنا gamme كبيرة برشا فيها 44 articles. Donc تنجموا تلقاو عندنا ما يناسبكم سواء للكبار ولا للصغار ولا للرجال ولا للنساء. به كيفاش تنجموا تحصلوا علينا؟ Donc احنا موجودين في فيسبوك، floraison.tunisia، هكا الفيسبوك نتاعنا، والا تلقاونا زاده على انستغرام Floraison، تلقاونا موجودين. بخلاف ذلك نحن في ال laboratoire نتاعنا في الورداني، تنجموا تجيو لهنا تتحصلوا على المنتجات اللي تحبوها وتجربوا زاد المنتجات قبل ما تستعملوها. عندنا service clientèle زاده يهتم بكم برشا، des conseillers ينصحوكم الحاجة اللي تناسبكم، ونعملوا livraison à domicile تونس كامله.